السلام عليكم، يعني مارتن الحجي. طبعا جزيرة ساموس اليونانية، واني عراقي بلا وطن. نعم، عراقي بلا وطن، اني عراقي بلا وطن. وعلى فكرة منعتوني يوم الجمعة من المظاهرات وحجزت سيارتي، وعلى فكرة ثاني يوم السبت، نعم، قتلت صديقي بسيارتي. افتكروا بانه هذا مصطفى الحجي بالكاتم، واني خليته ورحت. نعم، بعد ما اقدر اعيش لانه راح يقتلوني واخويا ينقتل يموت. ومثل ما شايفين سافرت والحمد لله وصلت، والله نقذني ونجاني من الحكومة العراقية الفاسدة، الحكومة العراقية الداعشية اللي يقتلون بالشعب العراقي يوم على يوم ويعتقلون ويسلبون بيهم ويعدمون بيهم، نعم، بلا سبب. الحمد لله وصلت للعدالة. نعم، عراقي بلا وطن. بس خلوها ببالكم، أنا مو مهاجر، أنا انهزمت من الظلم. وشوفوا الإرهابية واللي يقتلون، اللي يفجرون، روح قتلوهم قبل ما هذا. بس نقول كل عام وانتم بخير، سنة هجرية، وعلى العراقيين وعلى العراق وعلى بلدنا العراق وعلى أهلنا وخواتنا وإخواننا وشبابنا وأطفالنا وكل الناس الطيبة. وتنقعت يابا بالماي البحر. ونشوفكم بألف خير. ومارتن الحجي، وأنا اسمي مارتن مصطفى بالعراق، نا مارتن. وإن شاء الله نشوفكم خير ونلتقي بغير أيام، وأوضح لكم بأنه أنا مرتاح وآكل وأشرب بخير وسلام وعايش ومرتاح على هذا الهوى وعلى الرحمة والإنسانية وعلى الطيبة اللي شايليها اليونان والاتحاد الأوروبي شلع قلع.